فتم الجنة. يبقى الجنة تحت رجلين امك. يا من لا زالت امك باقية فالزم قدميها فتم الجنة، سيأتي يوم ولن تراها. قال صلى الله عليه وسلم: رغم أنفه ثم رغم أنفه ثم رغم أنفه. قيل: من يا رسول الله؟ قال: من أدرك والداه عند الكبر أحدهما أو كلاهما ثم لم يدخل الجنة. فقال ابن عباس: والله لا أعلم عملا أحب إلى الله من بر الوالدة. مشتاق الغلاك والغلا قلبي عطاك، يما من سواك ولا أبد غيرك يمون، شوفتك تسوى كثير والله إني لك أسير، حبك بقلبي كبير. فقال ابن عباس: والله لا أعلم عملا أحب إلى الله من بر الوالدة. أخي الحبيب، فكر في أمك، ماذا صنعت لها؟ وصينا الإنسان بوالديه إحسانا. ثم بدأ جل وعلا بالأم فقال: حملته أمه كرها ووضعته كرها. وهذا يعني أن الأم لها ما ليس للوالد، ودل عليه حديث: أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك. ومن الأخذ بهدي الله أن تجعل فارقا يسيرا في البر، لا تنقص من قدر برك لأبيك، لكن أكمل لأمك برها حتى تكون عبدا يفقه عن الله جل وعلا كلامه. كم عانت من أجلك وكم كابدت في محبتك وهي تردد دوما بالدعاء لك، لعل الله أن يقر عينها بك. أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك. قالت لك أمك: أريد المستشفى. لا تداوم غدا، لا تذهب للعمل، تخسر أموال، اخسر أموال، لأجل أمي أضحي بالدنيا بأجمعها. إنها أمي التي أعطتني كل حياتها. من الناس من يقدم زوجته على أمه. الزوجة تكرم